السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا ومرحبا فيكم، حياكم الله. مقطع اليوم إذا أنت مو ب YouTuber، طبعا كل اللي موجودين هنا YouTuber، أبو عمر، سليمان، محمد وعزيز. بنخلي كل واحد منهم يطلع يقدم presentation على اساس انه هو موظف هذا الشيء او يشرح كيف وظيفته او يمثلها يعني. فطبعا راح يكون اربع مقيمين هنا، عندكم ابو عمر، طبعا اي احد جالس راح يكون مقيم. عندنا اربع نقاط. حلو، يعني أنا ما أقدر- جابوا النقاط الكافيه راح يكون في عقاب هنا. سؤال. يا استاذ. انا اقدر اقيم؟ اي إذا والله جالس انت قيم. والله انت تلقم اليوم، اسلم. طيب، اخذنا ال live من سناب شات. اول شخصية عندنا، من اول واحد يبغى يشارك فيكم؟ بالسرة بالدور. طيب، يلا محمد. ودك تتابع افلامك او مسلسلاتك او حتى تلعب على سرعات عالية؟ STC مسوي لكم عرض جدا اسطوري. الان اشترك في خدمة Quick Net لا محدود ويجيك معها جهاز MiFi ZTE 5G مجانا. الجهاز راح يجيك مجاني في حال اشتركت بعقد مده 18 شهر. طبعا الجهاز يدعم ال 4G وال 5G، وايضا في بطارية 4500 ملي امبير، ويجي بشاشة لمس تقدر تتحكم فيه. تدرون، خلونا نشبك على الجهاز اوريكم سرعته من Speedtest. مثل ما تشوفون، سويت اختبار سرعة الاتصال على تطبيق Speedtest وطلع لي 720 ميجا بايت في الثانيه، شيء مو طبيعي. طبعا ال upload وصل تقريبا الى 100 ميجا upload. يا جماعة ارقام خرافية، واذا حاب تشترك في العرض الرابط في الوصف، لا يفوتك العرض. بالدور. طيب يلا محمد، بسم الله محمد الرحمن الرحيم. بما انه سينمائي محنك اوسكاري. ابغاك تختار ثلاث وظائف من الوظائف اللي تشوفها، او اختار واحدة منهم. يعني محمد اختار وظيفة باريستا، الحين بيقنعنا انه باريستا. طبعا اليوم انا ابغى اتوظف معاكم ان شاء الله، بما اني حياك الله إن في شاء الله. محل عزيز للقهوة. انا صراحة سمعت كثير محلكم هذا، حبيبي. وحبيت انه يعني الله. اتقدم، يعني اقدم إيه، أشتغل واضح معاكم. واضح، ما عليك. لانه عندي خبره كافيه في القهوة. ممتاز ممتاز. ايش اللي يميزك عن الباقيين؟ يلا بسم الله. موظف HR والله. تخصص HR والله. طبعاً يلا، أنا يلا. اللي يميزني عن الناس الثانية انه اشتغلت يعني في مقاهي كثيرة، اشتغلت لو تعرف ستاربكس. اشتغلت فيه يعني، بس وبرضه اشتغلت في اماكن ثانية. كم الخبرة اللي كسبتها؟ 10 سنوات. 10 سنوات، وانت عمرك كم؟ عندي الآن؟ سؤال. انا عمري 25، عمري 15 سنة انا ابوي اشترى لي ذاك اليوم قهوة. جميل جميل، بوفيه ولا قهوة؟ لا، اشترى لي القهوة نفسها. اه، حسبت أكيد. تقول okay. لا، اشترى لي القهوة وحبيت الشيء هذا يعني ودخلت. كان يعني بداياتك كانت نسكافيه؟ بداياتي كذا، كانت نسكافيه. لا، كان مقطع على طول. من البداية؟ يعني خبره، يعني انت خبره في المقطع. اي، كلها. طيب استاذ محمد، واضح. نبغى افضل درجه حرارة للقهوة المستقع. المقطره طيب، عشان تطلع المقطرة نكهتها. على حسب المعالجة حقها، اذا هي كانت مغسوله ولا كانت عسلية ولا كانت هوائيه، هذه تختلف يعني نسبه درجه حرارة المياه. اكمل التالي. في ما عليه. 60. دقيقة بالله شوي بس. شباب شباب، انا احس، لا خلينا نقول. طيب. انا احس انها هجت. اسمع، انا ناخذه اعاره تجربه، فترة تجربه، 90. تعطوني المايك. ترى كل واحد تفضل تفضل تفضل. احنا بناخذ تجربه 3 شهور. يا سلام. لان شكلك مقبول جدا. الله يسعدك. ابتسامتك جميلة. الله يسعدك، شرف لي. الرسم كيفك مع الرسم، رسيم وش تبغى؟ تقدر مو رسم على القهوة. تعرف على القهوة، على القهوة. انا اشرح نقطتي. تعرف خلاص، على هذه قيم. لا، يعني تقدر دب قطبي. اي، لو تبغى سهل. قطبي، تبغى- إيه. كيف ترسم انتر ميلان؟ انتر ميلاني. هذا خلط. انا واحد من اكثر الاشياء اللي اقدر مطلوب. ارسمها اذا جيت اسوي حلو، قاعد انا انتر يخلط. ميلان يعني. قاعد يخلطك، قاعد يخلطك، ترى مبطنه ذي، قاعد يخلطك. طيب يا شباب، انا نقول نروح نقيم. بس التقييم. ايه، انا اوظفه. الله يسعدك. حط واحد عند عزيز، حط واحد عند عزيز. حط واحد عند عزيز. طيب. تفضل. انتر. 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 طب سؤال قبل تفضل تفضل. ميلان، ايش القهوة المشهورة؟ ميلان. إيه. اسبريسو. حط نقطة. اخس، طب ما اعرف اسمي، يقول كريس من سبورة قبل شوي. تعطيه نقطة ليه؟ ما اعرف. صح. تمام. حط نقطة تستاهل. واحط لك نوم. يا بعد. انت غير كفء للباريستا. حط صفر. ليش؟ تفضل. حبيبي، بترسم قبل شوي دب قطبي في الشاشة. لا، انا سبورة. انا أنتم صفر، يعني- حط صفر. حط صفر. تبغى صفر؟ X، X، أقدر حط أغير X. رأيك بسؤال واحد. يلا عطني. اسالني أنت. اسالك سؤال. حبيت، بسم الله، كم عدد فروع ستاربكس؟ في المملكة ولا خارج المملكة؟ في المملكة. في المملكة. اي نعم. طيب انا يعني غير مطلع على المجال حقك، خلاص لا تناقشني، صبر. ولا كنت بشتغل عندهم بعد، خلاص ما يبي يوظفك يا مسعد. انا ما ابغى اوظفك، انا عندي قهوة ما اوظفك، ما عجبتني ما راح عجبتني. تندم. يلا بندم. راح تندم. لا، ما يجي تهديد يا الغالي. ايش ذا؟ بيضة. عموما اجتاز النقطة، يعطيك العافية، وظفوك الشباب، وظفوك الشباب. احد ما وظفني. انا وظفتك بس اخذت ثلاث نقاط، معناها الاكثرية اللي راح يوظفونك. انت اوريك. انا بفتح كافي والله وظفت، خلاص وظفتك شفني. انا هذا حاجة حق عليه اوريك. اسمع. انتم يا شباب تحسون يذبح باريستا، انا والله ما اقنعني صراحة. والله انفع. لا. قسم بالله عليه ابتسامة. هذا من المدراء اللي ما يدعمون الكوادر السعودية الوطنية، يبحث على جانب. والله انت تفهم. آه. wow دقها. انا اتشرف يعني شاب عصامي سعودي مثلك يتوظف عندي. والله ان شاء الله يحييك. طيب الضيف الاخر هو، تفضل ابو عمر. الطباخ. اوريك انا. بسم الله، اختار ضيف من ما الموبايل قال اللي موجودة البداية. هنا. يلا بسم الله الرحمن الرحيم، معاكم الدكتور تغذية الاستاذ ابو عمر. اول شيء نرحب فيك بمستشفيات عزيز الطبية ومجموعة عزيز يعني الطبية. حبيبي الله يحييك. طبعا اول شيء احب اقول لكم لا تحكموا على الكتاب من عنوانه. ايوه. أنا دكتور تغذية ترى خبره والشعار اللي على التيشيرت حقك بالله. قدر الله علي. diet diet بيبسي diet. diet صح. زين في كل شيء، هذا عشان بس افهم لك، ترى كل شيء له بديل ممتاز. صح. صحيح. دكتور التغذية لازم يعطيك بديل. صح. ممتاز. ما ينفع يعطيك شيء حلو. ويخيش عليه. لا والله كلام كليم. كل شيء لازم له بديل. صح. في بيبسي diet. ابيك تعرف لي ما هو ال calories. ال calories؟ ايه. تبغى macros ولا مو macros؟ ابغى ما هو ال calories، ما هو وش ال calories؟ السعرات الحرارية. ايه ليش فصل. معناها؟ الانسان الانسان بيرسم حلو. عنده ايه. هذه السعرات الحرارية. حلو. انت في اليوم بدون اي حركة. اقسم بالله مطعم ما موقف. مو مركز صحي. اذا سويت كذا كم بحرق؟ انت بدون اي حركة تحرق 2500. انا عندي حل لكل السمنة اللي موجودة. قص معده على طول. اصبر والله من جد. عندي حل لكل السمنة الموجودة اللي في العالم. تفضل. يعني انت تخطط انك تمحي السمنة من العالم، هذا هدف. لانه في معادلة جدا بسيطة. إيه. النحف، ال calories اللي تكلمت عنها هذه اني مو فاهمه. ايوه لازم تاخذ اقل يومي بس. ليش طلعت من وظيفتك وجاي توظف مكان ثاني؟ بيئة العمل ما كانت تساعد. ما شاء الله. حلو، طردوك يعني. لا لا وين كنت شغال؟ لا غير صحيح. okay. لا اعطيني سؤال في الدكتور التغذية، اعطيني سؤال في التغذية. بعد هذا كله ما عندي سؤال. صفر. صفر والله للاسف. اي. انا بالنسبة لي ما ابي اسالك سؤال، ما اوظفك. الشخص انا ترى ما تساعدك في بيئة العمل. انا بالنسبة لي صراحة ما اوظفك استاذ ابو عمر، انا ما اشوف فيك طبيب التغذية ابدا، خليك على فيفا فتح باكجات. سؤال الخليج. انا اشوف انه انسان مناسب. هذا رخيص هذا. شيء يكون بيبسي diet السؤال الخليج. خلاص هذا الدكتور تغذية الصاحي. تم الله يسلمك. استاذ عزيز اختار. طيب الاستاذ عزيز معلق رياضي، واحنا قناة تلفزيونية بنحاول هل هو مناسب للوظيفة ولا لا؟ انا اقول من الان اوظف. اوه هنا في تواطؤ. لا. اول شيء حياك الله في قنوات عزيز وبث المباريات. عرفنا عن نفسك. نبغى ال background، عطنا سيرتك الذاتية قبل. انت ايش اللي خلاك؟ بكل اختصار. اول مسيرتي في التعليق بدأت بكل امانه في عام 2009. ما شاء الله. okay. كان لي تجربه تعليق مع نفسي. حلو. كنت العب PES. كلنا مرينا فيها هذه. كنت لا والله جد كنت حتى العب أنا. PES Winning 11. مسوي دوري خاص فيني انا، حاط فيه كل الاندية القوية. هذا مريض حاط نفسي الهلال ذا. معهم. انا لو سمحت لا تدخل. تفضل انا نتناقش مع اللجنة. الاندية القوية. اسلوبك مو باسلوب واحد إحنا جاي تفضل. قدام انا ما الشارع. عندي اسلوب، انا خذني في التعليق. طيب بسم الله الرحمن الرحيم، بما انك ذا بعطيك سيناريو، الان الكورة مرتدة دقيقة 93 وباقي 30 ثانية والكوره مع ابو عمر، ابيك تعطينا تعليقك. يلا. بسم ابو الله. عمر انفراده، ابو عمر عدى، ابو عمر عدى، ابو عمر يا رب. ضاعت الكورة، ضاعت. side. انا حكمي جاء. okay. للاسف قاعد الاحظ انك تستنسخ من ناس اخرين. okay. طيب انا وجهة نظر تحترم. يعني من المعلقين الاساتذة كبار. ليه ما يكون لك ظهورك الخاص وستايلك الخاص؟ خلنا عطنا catch من phrase كثر لك. يعني ما تابعتهم خلاص يعني صار يعني احب انه اقتبس استاذ عزيز أسلوبهم في التعليق. عطنا catch phrase لك، من اغلب المعلقين كل واحد له مشهور بكلمه. catch phrase اللي هو عبارة انت تقولها تكررها. عبارة مشهورة عليك. ايه. عبارة مشهورة لي، اذا بدعت جاء هدف جميل تيك تاك كذا. شغل اصلي، هذا شغل اصلي. رايح فوالك. هذا شغل اصلي. عندي سؤال انا. تفضل. الحين المهنة هذه هي التعليق، طلب انك تكون محايد، هل لو سواها الاتحاد وانقلبت بوصلة الدوري هذه شخصنة. هل وانت تعلق على مباراة الاتحاد والاتحاد يفوز بالدوري حتكون محايد ولا لا؟ اي والله راح اكون محايد والله. ممكن توريني كيف؟ يلا هدف في الدقيقة 90 قلب الدوري الاتحاد. جحيم، جنون، كبرياء، تاريخ يا عبيد. لا لا لا، موظف موظف. انا اقول بسم الله نروح للتقييم. استاذ محمد، توظفه ولا لا؟ لا لا لا، تدري بسألك سؤال بس قبل ما تقيم، يعني متى اخترعوا كرة القدم؟ باختصار ليس فيها يعني طيب، جواب دبلوماسي اعطيه على درجة. ولا ظنيت لا، هل توظف ولا لا؟ هنا النقطة. ولا ظنيت ان المايك اللي قطع اوظف الجواب. اوظف. انتر. سؤال اخير قبل لا اعطيك النقطة، الحين المعلق لازم يكون ملم بكل اللعيبة. صحيح. صحيح ولا مو صحيح؟ كلامك صحيح، نعم. مين هو ظهير الطائي؟ هو المعلق لازم يكون ملم اثناء المباراة، بس ما هو مطلوب منه يكون حافظها، فهو يعد الاوراق ويجهز كل شيء قبل المباراة. جواب سليم. توظف ولا توظف ولا لا؟ ما توظف؟ لا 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 لا، صح، جواب غلط. يوظف. مقالب انت، مقالب. استاذ سليمان تفضل. للاسف لا. ما- استنسخت السبب، استنسخت اسلوب غيرك. ساتر. بالبداية بديت باسلوب كأنك جاي مو قدام ناس بيوظفونك. ماذا قلت؟ ماذا ما قلت؟ كان ماذا قلت؟ ما لك. ماذا قلت؟ ما وظفك انا. ماذا قلت؟ انا ما أوظف. نتمنى انك اعطيه تكمل حبه، اعطيه التقييم. حبه، شو هذا ممكن يرضى. التقييم عندك. انا عندي بالنسبة لي يا استاذ عبد العزيز، اعطيناك سيناريو ولخمناك في نص السيناريو وقدرت انك تتجاوز السيناريو هذا، فاشوف فيك معلق كبير، اوظفك. شكرا والله شكرا. عرف انه فايز. يلا يعطيك العافية استاذ عزيز، تفضل. الان دور الاستاذ سليمان، تفضل. اخر واحد. الاستاذ المحامي سليمان، اليوم يعني عندنا مقابله في توظيف شركة المحاماة حقتنا. شركة عزيز للمحاماة، حياك نعم. الله. قبل لا تعرف عن نفسك عندي سؤال سريع، بما انك محامي المفروض انك ملم بكل مواضيع المحاماة وزي كذا. صحيح. ايش هي القضية اللي قاعدة تتوارد الان؟ قضية جوني ديب وامبر. مين فاز؟ فاز جوني. لو جاك مجرم قال انا سرقت واعترف لك انه سرق، هل من حقك انك تبلغ عليه انت كمحامي ولا لا؟ بحكم خبرتي ودورنا احنا اسرار العميل ما نطلعها. الان انت تم اختيارك انك تدافع عن مجرم، ما هو مجرم games، لا مجرم حقيقي. حلو. المجرم هذا اعترف لك انت، قال لك انا مسوي الجريمة هذه. حلو. قاتل. قاتل، هذه فيها قاتل ايه. يعني سرقه ما سرقه عادي ما في 50 مليون، طلعني براءه. 50 مليون. طلعني براءه. 100. هل بتدافع عنه؟ صراحة أنا إنسان عندي مبدأ، إني أنا ذمتي وضميري ما تسمح لي إني أسويها. يعني كم قال 100 مليون؟ 50. إيه. 50 مليون؟ ايه. ما أسويها. 100. ما أسويها. نرجع التقييم، تفضل استاذ عزيز. شو اسمه هو؟ انا ناوي يزرف الحين. للأمانة يعني أنا عجبتني إنسانيته. عندنا عزيز فوق عند سليمان. يوظفني، تفضل. الاستاذ أستاذ، اعطيني معنى محكمة بالانجليزي و overruled وخذ النقطة. محكمة، أعرفها. تبدأ بحرف ال C. حلو انك تعرفها، بس قول لنا وش هي. خذ وقتك حبيبي. ال court هذه المحكمة. يعطيك العافية على التغشيش. overruled. overruled يعني أنت يعني فوق القانون. لا. طيب. توظف ما توظف؟ توظفني ولا لا طيب؟ لا. طرباخ؟ انا الصراحة اوظفك. يا بعد سردي والله. تاخذ؟ سؤال واحد. تفضل طبعا. ليش اوظفك؟ توظفني لاني انا ما بوظفك. من أنت؟ خلاص قرار طلع. طلع القرار، طلع. اتمنى عدم الاعتراض. اكو ممكن تراجع قرارك لو تكرمت، لو تكرمت راجع قرارك. حط X. الله يسعدك. نرجع لموضوعنا الان، انا معكم الموظف عبد العزيز، موظف استقبال، تخصصي فندقه وسياحه. طيب سؤال يا اخ عزيز. أول شيء دقيقة خلينا نرحب فيه، حياك الله في مجموعة عزيز الفندقية. يا هلا. حياك الله، تفضل. عندنا في مجموعة عزيز الفندقية متعاونين مع أكثر من موقع إلكتروني بإمكان ال guest يحجز عندنا عن طريق التطبيقات. لنقل أنه صار في حجزين من موقعين وصار في تضارب، أنه هنا في available 3 suite، واحد حجز سويتين وواحد حجز سويتين، اللي available 3، هذا تم حجزه وهذا قال له تم على أنه تم وما تم. يوم انه اقبل ما جاء. جاء العميل الاول اعطيته سويتين، جاء العميل الثاني ما بقى الا suite واحد. وش تتصرف الان؟ كيف راح يكون تصرفك؟ ايه بنقول له معليش استاذ سليمان، نقول لك استاذ سليمان، نعتذر منك انه في حجز كان بنفس الوقت، ولكن لك مننا كفندق نحترم رايك، راح. بعطيك suite المتوفر، وال suite ين الثانية راح يجيك suite كعرض. واحد ثاني. تبغى واحد، انت ناقصك هو واحد. ناقصه واحد، ايه. ناقصك ال suite الثاني، ان شاء الله راح نعوض فيه بفطور مجاني مع ال suite هذا. راح لا. فطور، هو الرجال دافع 3000. معليش، الرجال دافع 3000. خليه كم؟ لا، دافع 3000 قوية، اعطوه حقه فلوسه. الرجال فشل في الاختبار الاول، المفترض انه يسوي له ترقيه للجناح الملكي ويعوض، إيه، يعطيه ال royal او ال presidential suite. الأستاذ عزيز، حتى لو كان شخص واحد، ولكن يبدو لي انه ما يهمه أنا رضا كان العميل. موظف، ما يهمه رضا العميل. أنا احنا كموظف- عندنا يقول لك رضاء أنا العميل كموظف غاية لا تدرك. انا عندي ادارة فوقي، فما اقدر اعطي اشياء فوق طاقتي عشان مهمتنا. تقدر تروح تستأذن. الحين انا دقيت عليه وانا في الغرفه، قلت لي اطلع، قلت لك والله ما اطلع، بجد. والله ما اطلع. انا نايم، دق علي طلعني من الغرفه، يلا. الو، السلام عليكم. الو، عليكم السلام ورحمة الله. حياك الله الاستاذ محمد. تفضل. اخوي حبيبي، عندنا حبيبي؟ حبيبي. حبيبي. لو سمحت. حبيبي. لو سمحت، حبيبي ايش؟ مين حبيبي؟ مين انت؟ انا اعتذر منك من اللباقه فقط، حبيت تفضل. أناقش في الموضوع ان عندنا check out في سياسة فندقنا الساعة عندنا، انت عندك check out؟ ما ابغى اطلع. نرسل لك عربه وتبغى تمدد؟ ما ابغى اطلع. ما تبغى تطلع؟ اي، بس ما ابغى امدد. ما تبغى تمدد ولا تبغى تطلع. عادي، جاك واحد نفسية طبيعي، عادي تصير. ليه استاذ محمد ما ودك تطلع؟ هل عندك موعد من طيارة متاخر شيء؟ انا اطلع الساعة 7 بس ما بدفع حق اليوم. نقدر نعطيك الى الساعة 1 اذا ما ابغى. ودك. ابغى 7. طيب، الساعة 2 اذا ودك. 7. للاسف سياستنا في الفندق ان عندنا الساعة سياستك 2 يا خلاص. الغالي. كلم المدير، كلم المدير اذا الموضوع كلم ما مديرك. كلم مديري ولا مديرك؟ مديري حاليا مو موجود، طالع. ايش تصرف؟ ليش قفل الموضوع؟ يا تصرف. صاحبي، انا برجع انام. ترجع تنام؟ برجع خلاص، انام. نعطيك ساعة إن شاء الله ونجي. لا تدق علي بس. قفل وجهه. قفل فجأة. عشان ثلاث اسئلة. لا، تقييم، حاول التقييم. تقييم. حاول. تقييم، انتهى. تقييم، احنا مستعدين نقيم كذا. انا لا، مجموعة الفندقية ما تشرف بامثالك. okay. الاستاذ انتر، تفضل. شوف، من جلسته واضح انه بيكرشك. عندنا اومليت، عندنا البيض مسلوق، عندنا القهوة السوداء الامريكانو، وعندنا صفر الكروسان، كل الاشياء موجودة. ما عندكم دكتور تغذية؟ ايش؟ دكتور تغذية في الفندق؟ للاسف دكتور ما وظفناه قبل شوي. اجل اكس. والله انا اشوف ان شكلك لبق ومقبول، وعندك قابلية انك تتدرب، وعندك قابلية انك ذا نتعب معك، انا اشوف انك مستعد للتدريب، فلذلك راح تدرب بعدين تعال ما نوظفك. X بالنسبة لي صراحه، لانك ما وظفتني اول يوم كنت ابغى باريستا. والله الموضوع شخصنا، يعني انا فيني العقاب. لا، انا ما اخذت. والله شوف، انا عشان لقمت X انا اقول ما اعطيتني باريستا. طيب يا عيال، الرجال رياضي وجيم، كم له؟ كم لك؟ اسبوعين والله مرة. طيب، كيفك مع ال push up؟ مو كثير. كم العادة تسوي؟ 5. 70. لا مو كثير. ها؟ 22، yep. روح، okay، بسم الله. يا عيني على خلاص. واحد. واحد. اثنين. اثنين. ثلاثة. انزل تحت. لا. انزل تحت. خمسة، خمسة. 6. 5. 7 8. ورع. 9. 5. 10، 11، 12. 9. انزل. 8. 14. 7. 15. 6. 16. 4. 3. انزل. 5. انزل. 4. 3. كم؟ 2. 17، 18، 19. 17. 20. 18. 19. 20. 20. 22. يا عيني، لا، تحية تحية. Let's go.